ربي يفتح علينا ان شاء الله، ربي نصبحوا صباح خير ان شاء الله، ان شاء الله ربي يعطينا الخير في هذا اليوم، وان شاء الله ربي يعطينا الذرية الصالحة ويمدنا الخير والمال والبنون وخيرة الدنيا ستي. مين يا رب العالمين. يا رب يا ربي، انا بنيتك راه ما عندي حتى حد. ربي طلبك حاجة وحده برك، ما تعطي له والو وما تحقق له والو واش راه يطلب يا ربي. اذا راه تشوف جا رب العالمين. برقو. واش؟ اش راكي ديري ورايا؟ يعني نطلب في ربي. ليه انت برك تطلب ربي ولا يا ربي؟ اخي نعرفوه كل اخويا، انت يحقق لك وانا يحقق لي. كنت ندعي له قلت له الاخضر خويا زوالي يعطيه الخير والخمير، هذا ما قلت. ليه ثاني تبخلني ولا؟ تو وين نروح لازم تروحي عقابي. وليه اخويا لا واش فيها؟ للقبر تجي عقابي. لا لا، في هذه القبر تدخل فيه وحدك، هذه برك ما نقدرلكش عليه، تدخل وحدك اخويا. يا وين رايحة مخلوقه؟ ياه صح، لا لا عندك الحق، زيدني نخبط راسي على الحجر. يا وروح راك تدور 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 وترجع وراس الصماء ما تدوم لك غير ورقو. يا والله تقعدي قدام المراية 100 سنة غير ما تشبهي والو، ما تشبهي والو. وتالي تتشبه. انا بقاري واش يخصني؟ اما لا وحكمت لك الدار ومدايرت لك الدار وجبت لك طفل، واش نزيدك فوق هذا؟ فيك كلش صفاتك كل فيك غير صفة امراة ما كانش. صحيت صحيت. بدلي روحك شوي، بدلي لبستك، حركسي، بدلي روحك تباني امراة. عدت ما نشوفكش خلاص، الظلمة راهي شاعله فيك، تقول راني داخل دار، تقول sachet كحلة راني لابسها بعيد. يا sachet كحلة تندب على ديالي. واش دارها لك الهضرة الزايدة هذه؟ ديري شوية رواية. ديرهم وحدك، راك انت اللي عاجب روحك الزوالي الفقير اللي ما تسعاش حتى دورو تحتك، وانت عابر باع عابر بالكلاسه اللي نهار كامل وانا نكويك فيه بالمنجله. ها الكلاسه ياكل يا ودوك ورقو ماهيش مليحة، ماهيش مليحة. يعطيك الصحة. لا لا زيدني يا خويا. شوف انا هكذا اللي يحبني بخنونتي، ولا ما عجبتكش الطريق قدامك. وشكون اللي تقبلك هذه بنت الناس؟ كاين اللي يقبلوني، يقبلوك. كاين الدنيا مليانة. هيا خرج، بدلي روحك شوي انت، بدلي. كرهت من ريحه الكتران والثوم، كرهت من ريحه الكتران والثوم. يا صحيت صحيت، وانا كرهت من عرقلاسه والمنجل. يا لا.